كي راكم دايرين؟ صافا شويه لاباس غايا الحمد لله، صافا شويه لاباس غايا الحمد لله. رئيس الجمهوريه الجزائري، نبدو بالضيف خير. رئيس الجمهوريه الاسلاميه الموريتانيه الغزواني ورئيس الجمهوريه الجزائريه عبد المجيد تبون استقبله وين؟ ماشي في الجي، استقبله ديجا في الجي في زيارة دولة، واستقبله في الجي المرة الثانية في إطار الأمم الدول العربية، بجامعة الدول العربية، يعني جا دو فوا ديجا في نفس العهدة، واليوم يستقبله للمرة الثالثة. ما عرفت في تندو في الجزائرية ولا الصحراء الشرقية، ما فهمتش على بالك. معليش ما عليناش، قال لك ساعة في المهبول بصح ما يبراش المشكلة، ساعة فيها حتى غادي ما تعفاش، ما غاديش يبرا. المهم يستقبله في تندوف الجزائرية كما يقولها واحد الجريدة الرسمية. علاش استقبلها في تندوف؟ بوركوا تستقبل تبون؟ بوركوا تستقبل تاع موريتانيا في تندوف؟ بوركوا ما تستقبلهاش في الجي؟ علاش استقبلها في الجي وعلاش ما استقبلهاش في تندوف؟ المهم عندها عامين كنا نقولوا الجزائر تسعى لي وهي وتسعى انها تصدر، عندها صادرات زياده، اي تنتج بزاف، عندها صادرات زياده، تسعى لتصديرها الى افريقيا الغربيه عن طريق موريتانيا الشقيقه. على فكره موريتانيا نحن ما نفرضوش عليهم تاشيره كما شي وحدين، وما يفرضوش علينا هما ثاني التاشيره على كل حال. بارك الله فيهم. تفاهموا رئيس الدولتين باش يديروا ماشي منطقه، الان داروا تبادل الحر ما بين الدولتين. وفي إطار هذا الجزائر قررت أنها تدير مركز حدودي يخضع للمعايير الدولية، يعني سوفيستيكي، يعني بيان جاي باشوش. وقررت أنها تبني طريق موريتاني في داخل الأرض الموريتانية، يعني ما بين تندوف حتى الزويرات أغوش، ويهودها الموريتانية الداخلية يعني نواكشط، ومن ثم دقدردح السنغال دقدردح وتم افريقيا الغربيه، وبيع وشري على روحك، الله يسهل عليك، حنا نعطيها لك تما وانت الله يسهل عليك. وتقدر الجزائر تجعل من موريتانيا منصه تاع التصدير، تقدر لها موريتانيا على كل حال تقدر تكون منصه تاع التصدير. لهذا شفنا الخطوه اللي فاتت عطاف دار هذيك ضحاك، تعرفها ضحاك، ليبيا تونس فوت على بلادها سي نورمال وراح لموريتانيا على بالك، وخلى هذيك الطرف جابت لهذه داتا حق. دوك الان تقدر السلع تجي من ليبيا لتونس وتفوت على الجزائر وتروح كلها لموريتانيا، وموريتانيا يعني ماشي غير تاكل موريتانيا دير التجاره تانيك، وموريتانيا تقدر كذلك تفوت على الجزائر وتبيع لتونس وتبيع لليبيا السلع الموريتانيه. الله قلت بارك الله ما تعين لنا موريتانيا مسكينه، هذا وين بداو يشوفوا الخير غادي تعينها، قول ما شاء الله وتبارك الله على موريتانيا مسكينه كذلك. المشروع تالمون استراتيجيك وجد مهم للدولتين. جودة، تخيل جودة شنو رئيس الدولتين، يعني جودة شنو رئيس الدولتين، يعني مشروع ماشي شعبي ولا شعباوي ولا لا، مشروع استراتيجي واقتصادي. استراتيجي اكثر شويه، انا اللي يهمني استراتيجي، بس اقتصادي غريب شويه، مي فيها الخير. اذا هذيك تاع جماعه الجزائر في عوزله، كان يطولها لهم هكا سليمي، الجزائر في عوزله، الجزائر في عزله ياك، ها يبين شكون اللي في عزله. للتذكير فقط، موريتانيا فرضت ضرائب على السلع اللي تجي من الدوله الجاره، يعني الان أنت في من الناحية التنافسية راك فافوري، يعني السلع الجزائرية تقدر تلج الآن إلى الأسواق الموريتانية بأسهل طريقة، يعني ما كاش تنافس لأنك الضرائب الأخرى مفروض عليها. تفاهمت مع أخي فخامة الرئيس الشيخ الغزواني أن وزيري التجارة أنت والزميل تاعك تاع موريتانيا تتلاقاو توضيح كثير من المفاهيم فيما يخص هذه المنطقة الحرة، تبادل فيها حر بدون جمارك بدون أي شيء، يكون فيه بنوك موريتانية وبنوك جزائرية موجودين. هذا الكلام هذا يا خوتي صدقوني وارجعوا للفيديو، بعد 3 شهور 4 شهور سيلغى هذا الكلام وهذه الحكاية تحبس كاع. نقول لك علاش، باسكو النظام الجزائري غبي الى درجه انه لا يدرس قراراته ويتيري برك. دونك نقول لك علاش يتيري. انايا والشعب الجزائري
هذا الكلام هذا يفيدوا ماذا بينا السلع وكذا والتجاره ولكن النظام الجزائري هو اللي ما يخرجش عليه هذا الامر اللي هو يدير فيه. هو راه يدير فيه. علاش؟ غباء النظام الجزائري وخاصه المستشارين. المستشار تاعو هذاك رزيق ولا واش يعيطوا له، ذاك البهلول هذاك اللي يلبس قاشر مقطع وكذا، ذاك الحمار دايرو مستشار تاعو. نورمالمون دكتور بروفيسور، هو بروفيسور في التجاره. نورمالمون يسقسيه يقول له يا تبون انت راك راح دير جاز كيما هذا، عباك باللي الشركات المروكيه المغرب الشركات تاعهم كاع درك يديبلاسيو المروك، تصدر كلش المنتجات الفلاحيه، واش يقولوا له الصناعه التحويليه للمواد الغذائيه، الالبان، واش يقولوا له حتى الادويه والمواد التجميل، القهوه، انا نقول لك كلش. المروك جاي يشغل محاصره من طرف الجزائر. المروك لا تملك حدود حتى مع موريتانيا، ما عندهاش حدود معها. يعني منطقه محرره هذيك من طرف البوليزاريو، عندها معبر القرقرات فقط. معبر القرقرات هو المنفذ الوحيد للمروك الى افريقيا. رغم ذلك المروك تصدر 6 ملاير دولار الى افريقيا. حنايا نملك حدود شاسعه جدا مع شحال 7 دول ولا. هل نصدر شيئا؟ لا نصدر ولا شيء. وزيد تبون دار لهم القرار هذا على بالوش بلي درك المستثمرين المغاربه مع المستثمرين الجزائريين يتفاهموا، يقول لهم ولوا دوا السلعه تاعكم واش يقولوا له موريتانيا يبدل لها لومبالاج ويدير لها ميد ان موريتانيا، وتولي تدخل للجزائر بدون جمركه وبلا ما يخلص المروكي الفراك. اش فاهم مليح واش قلت لكم؟ لانه على بالك التجار ما عندهمش عقليه بوليتيك وسياسه، وانت مروكي وانت عدويه عندهم لغه دراهم، الدراهم وخلاص. هذا واش يفهموا؟ شكاره يفهموا غير دراهم وشكاره. جيب لي سلعه ديها لي الموريتانيا، نتلاقاو في موريتانيا نخلصك نرفد سلعتي ونجي داخل للجزائر مستورده من طرف موريتانيا معفيه من الجمارك. ومن بعد ذلك النظام الجزائري يتحلف لهذه اللقطه هذه ويشوف باللي الدعوه انتعشت في المروك والشركات بدات تخدم مستثمرين، علاقات تجاريه بين الجزائر والمروك عن طريق موريتانيا، والملتقى يولي في موريتانيين واش يصدروا لنا يا رب العالي. راك تمسخر فيها موريتانيا يصدر لنا. موريتانيا واش عندها باش تصدر لنا؟ واش عندها؟ بلاد الفقر والمجاعه، ناس مساكن محكومه من طرف عصابه يسرقوا لهم في خيراتهم وثرواتهم، وشعب 6 ملايين نسمه فقراء وعندهم الثروات تاع العالم كاع عندهم. واش يصدر لك الموريتاني مسكين؟ كلش يجيك من المروك، يولي كلش يهبط من المروك لموريتانيا، ودرك العصابه يتحلبوا لها، يبطلوا يحبسوا القرار هذا ويعاودوا يغلقوا الحدود مع موريتانيا، ويفرضوا الرقابه والجمركه وكذا والحصار ومنا دراسه. والله يا خوتي شفاو مليح واش قلت لكم. زيد لهم 3 شهور 4 شهور يتحلبوا لهذا الكلام هذا اللي راني نقول فيه، يحبسوا هذا القرار هذا، ويحبسوا واش يقولوا له الديسيزيون اللي دارها تبون هذه.